الخمسة اللي جاية مشكلة دائما تتكرر ودائما يعني ملهاش حل في قلب أسرة سعيدة جدا ومفيش أي مشاكل بينهم وبين بعض، إنما بالليل أول ما يناموا جنب بعض تبدأ المشكلة. مش معقول حقيقي، مش معقول. الحكاية عمالة بتزيد كل ليلة، نايم ولا على بال وسايب ماسورة الشكمان بتقطع على راحتها. ده بيقسم كده. لا مفيش فايدة، أكيد في حل للمشكلة دي. مش طايقة. أبو سمير، أبو سمير، أبو سمير، في إيه؟ هو أنت نايم يا أبو سمير؟ نايم؟ أنت بتصحيني عشان تقولي لي لا؟ أمال بلعب كورة. لا أصل أنا مش عارفة أنام من شخيرك. شخير منين؟ شخيرك أنت. أنا بشخر؟ أيوة أنت بتشخر، لأنك أنت بتبقى نايم خالص ما أنت سامع نفسك. أنا بقى اللي مش نايمة أسمعك وأنت بتشخر. ده أنا برضه اللي بشخر. أنت اللي بتشخر. حرام عليك. طب عايز أنا أعمل لك عندي شغل الصبح في عرضك. أنا لو لاقي حل ما أنا كنت عملته. اتصرف اصحى. أصحى أعمل لك؟ أروح أنام على الكنبة في الصالة؟ هو والله لا، بس الولاد يقولوا علينا إيه؟ تحب أنام في الحمام؟ هو يا ريت. لا تاخد برد. أهاجر من البلد؟ ولما أنت تهاجر مين هيصرف علينا؟ أمال أعمل؟ هو مفيش غير حل واحد. هقول أجيب أسمنت وجبس وأسد مناخيري عشان أموت وأنت تنامي براحتك. والله فكرة. هو مين فيكم العيان؟ هو صراحة يعني هو ما فيش حد. أفندم؟ هو يعني أنا أصل بصراحة يا دكتور يعني هو في مشكلة عويصة مقابلنا في حياتنا الزوجية، ودي يعني مشكلة جامدة قوي مترتبة عليها يمكن تدمير أسرة بحالها. وعشان كده أنا قلت أكلم حضرتك إنك تجي لنا عشان يمكن ألاقي عند حضرتك الحل. وإيه هي المشكلة دي بقى؟ قولي انشري. معلش ربنا حليم ستار. أنا كنت متجوزة وجوزي ده كان إنسان طبيعي وزي الفل. واستمرت حياتنا الزوجية على كده فترة قريبة، هي مش قريبة قوي، هي ان بتوين يعني من كام سنة. فجأة لقيته بقى شنخر. شنخر؟ شنخر؟ ايوه شنخر. عليش خير يا دكتور، فظيع لا يمكن اي انسان يستحمله ابدا. انا بشخر. طبعا بتشخر، ما انت بتبقاش سامع صوتك، انا مسجله لك صوتك. تحب اسمعك قدام الدكتور؟ عموما هنا مفيش اي مشكله، اتفضل حضرتك عشان اكشف عليك. يلا. تكشف على ايه؟ اكشف على الانف والحنجره. انف؟ ايوه. كمان عايزه اقول لحضرتك حاجه يا دكتور، يعني انا ممكن الشخير اي انسان ممكن يشخر، يعني ممكن تبقى الشخيره تبقى كده انا ما لا ده تحس ان كده اهو. لا انا بوري له. لا. انا بشرح له انا ممكن اشخر انما ما بيحصلش. طب يا فندم ما احنا هنحل المشكله. بص بس لو سمحت. بص هتعمل ايه؟ ما تخافش يعني أنا بس هشوف ما تخافش الأنف. ما تخافش. لا شكة الدبوس يعني اهو شايف ادي اول نفرة. ما تخافش يا دكتور. ده التهاب بسيط في الجيوب الانفيه. لا الجيوب الانفيه يا فندم. لا جيوب. في برضه احتمال تاني ان هو يبقى هبوط في سقف الحلقه او اعوجاج في عظمه المناخير. سقف حلقي؟ انا سقف حلقي وقع؟ شويتين. صرحني يا دكتور، ما تكذبش عليا، يعني في امل انه يعيش. شفنا مع حضرتك 3 اختيارات.
نظير طبعا الموقف اللي شفناه ده اللي هو الشخير من الزوج. اول موقف حضرتك بتسيبيه وبتفضلي بقى يعني كاتمه في نفسك كده بس بتسيبيه. تاني موقف بتصحيه. تالت موقف بتاخديه للدكتور او تجيبيه له الدكتور. اذا حصل الموقف ده مع حضرتك تتصرفي ازاي؟ والله لو حصل حاجه زي كده انا هسيب الاوضه واخرج واسيبه يستريح، ما اقلقهوش، لان عارفه ان هو تعبان وغصب عنه ما فيش. افرضي حضرتك ان ده متكرر كل يوم، كل يوم هتسيبي الاوضه وتخرجي؟ اكيد، يا متى ناخده واروح عند الدكتور واقول له شوف لك حل في المشكله دي. يعني اختيار حضرتك من المواقف دي ايه؟ لا اخده يعني ما دام المشكله دي على طول بتتكرر اخده للدكتور واشوف يعني يعمل له عمليه، يعمل له اي حاجه يبقى اختيار حضرتك الدكتور الاول هتسيبيه يرتاح الاوضه يرتاح، وبعد كده تاني حاجه الحكايه بتتكرر لا ما فيش بقى غير الدكتور هو اللي يشوف المشكله دي ما ملهاش حل. استاذ سيد نشوف استاذ صلاح كده رايه ايه؟ راي رب الاسره. اتفضل. طبعا انت ما سمعتش حضرتك الزوجه قالت هتختار انهي موقف. تفتكر حضرتك الزوجه هتختار انهي موقف في الثلاثه؟ هل هتسيبك تشخر، ولا هتصحيك من عز النوم، ولا هتجيب دكتور؟ هو ممكن اكون مثلا مخده عاليه او حاجه فرقبتي. لا انا ما بدورش على سبب الشخير. هتصحيني عشان تعدل لي دماغي. يعني هي يعني هي هتختار رقم 2 انها تصحيني. تقول تقول لي قوم اعدل دماغك. ما كانش عندي مرض، ما كانش عندي لحميه ولا حاجه واروح للدكتور. لا قدر الله. لا قدر الله. يعني هي هتختار رقم 2. تختار رقم 2. اعتقد نسال برضو الفارس اللي معانا هيعرف اكيد ماما اختارت رقم كام. لو ده حصل لبابا تفتكر بابا هتختار انهي حل في الثلاثه؟ هتسيبه يشخر، ولا هتصحيه، ولا هتجيب دكتور؟ لا انا متهيألي انها هتقترح عليه انه يروح دكتور، يعني متهيألي يعني يروح لدكتور. طيب نسمع رأي ايه؟ اتفضلوا. الفرسان الصغننين العسل. تعال. طبعا انتوا ما سمعتوش ماما قالت هتختار انهي حل. تفتكر لو حصل وبابا عمل كده وهو نايم، عمل الحاجات دي، ماما هتختار انهي حل في الثلاثه؟ هتسيبه ينام وتستحمل، ولا هتصحيه من عز النوم عشان بيشخر، ولا هتجيب دكتور لبابا؟ ماما اختارت النوم. الحقيقة يعني تسيبه عادي وتستحمل. هتسيبه تستحمل ما تنامش؟ يا روح قلبي. تسد ودنها. طيب ماما هتعمل ايه؟ هتختار انهي حل؟ انها تصحيه. اتفضل. يعني هي قالت هتستحمل وتحط قطن في ودانها، والتانية قالت لا هتصحيه. هتصحيه. على فكرة المدام قالت ان هي هتحاول اول مرة تسيب حضرتك تستريحي، يمكن ده من التعب، لكن تاني مرة هتاخدك للدكتور على طول. حسأل حضرتك لو استاذ صلاح صحي الصبح وقال لحضرتك ان حضرتك كنت بتشخري وانت نايمة تعملي ايه؟ حصل لاني كنت تعبانه، وبعدين قال لي ده انت ما خليتنيش انام. فبصيت لقيت ايه، قلت له طب انا مش مصدق ان انا عندي الحكايه ديت. فبصيت جبت مخده تانية وعليت المخده ونمت. بصيت لقيت الحكايه دي بطلت عندي نهائي. انت نمت جنب حد بيشخر؟ لا والله الحمد لله ما حصلش يعني الموضوع ده. لا يعني عمرك ما شفت حد بيشخر؟ لا الحمد لله ولا مره؟ ولا مره. محدش قال لك ان انت بتشخر مره؟ لا انا محظوظ، محدش قال لي الكلمه دي. خايفين منك؟ لا ما فيها، الحمد لله. لا انا طيب جدا يعني. انا كنت عايز اسالك سؤال هام جدا جدا. حضرتك هتتصرف زي ما هي اختارت؟ وديها للدكتور فعلا لو هي ما اتعالجتش. يعني احنا فكرنا في حكايه المخده دي واتعالجت خلاص. بس ممكن تصحيها عشان تنام. بصحيها والله، كنت بصحيها. قومي. لا مش قومي يعني. لا قومي اعدلي دماغك، يعني شايفه دماغك معوجه. على فكرة احيانا الستات او الزوجات بيتعودوا على الشخير وما يعرفوش يناموا الا لما الزوج يشخر. تبقى مشكلة جدا لو بطل. ايه رأي حضرتك لو نشوف بقى بقية الاراء؟ دكتور الفولي اتفضلي. دكتور سيد الفولي، يعني احنا جينا دلوقتي لأهل العلم. حضرتك دكتور وأستاذ في الأنف والأذن والحنجرة، ويمكن الشخير ده احنا عايزين نعرف مصدره بالظبط من الأنف
ولا من الحنجرة ولا منين بالظبط؟ هو شوف حضرتك، اولا الشخير كظاهره ده شيء موجود ما نقدرش ننكره، وللانصاف هو اكثر في الرجال عن الاناث. لو عملنا احصائيا بعد سن معين، بعد سن ال40 بلا يمكن 50% من الرجال بيشخروا، والستات يمكن 30%. بعد سن ال60 يمكن تقريبا 80 أو 90% من الرجال بيشخروا، الستات يمكن في حدود 55-60%. فدي ظاهرة موجودة. يمكن اللي عايز أقوله قبل ما أقول سببه وإزاي، يمكن إحنا الأول كنا بنبص لها وزي ما شفنا في المشهد ده إنها ظاهرة اجتماعية، وكنا بنتندر بيها ونتصور إنها مجرد يعني أنت بتشخر، أنت قلقتني، كلام من ده. لكن اتضح إنها ظاهرة صحية وممكن تبقى خطيرة، لأن اللي بيشخر ده معناها إن فيه ضيق في مجرى التنفس، مش قادر ياخد نفسه، طول الوقت بيحاول ياخد نفس بالعافية. ده بيعمل مجهود شديد، بحيث ان كتير جدا يقوم من النوم يحس انه ما شبعش نوم وانه عايز ينام تاني، لدرجة ان في بعض ناس بيكبس عليها النوم بالنهار، ويمكن بتبان خطورتها اكتر في ناس بتسوق العربية ويكبس عليه النوم وهو سايق، وممكن بتحصل منها حوادث الطرق من الظاهرة دي. الحاجة التانية، وجد ان نسبة كبيرة من ارتفاع ضغط الدم سببه الشخير، يمكن اكتر من كده. كتير جدا من الازمات القلبية اللي بتحصل، وخاصة بتحصل في الفجر الصبحية دي خالص قبل الصحيان، بيكون سببها الشخير طول الليل. فالنهاردة زي ما يكون واحد بيعمل مجهود رياضي، يعني انا بعمل رياضة نص ساعة بتعب برتاح، لكن ده انا نايم عشان ارتاح، فبحس النوم ده بقى مرهق. تفتكر حضرتك ممكن تصحي هذا العزيز اللي نايم جنبك عشان انت تنام؟ لا، ده انا لو كنت حاسس ان النومه مش صح هصحي العزيز ده عشان ينام باعمق منه. لكن اذا كنت انا هصحيه مش هصحيه عشان انا متضايق منه، نيفر اطلاقا، مش هصحيه عشان انا متضايق من العزيز دي او زوجتي انها بتشخر، فانا هقومها عشان ارتاح. انا هقومها عشان اريحها اكتر، ولو لما ريحتها شخرت اكتر هيبقى متعه في ودني ان انا اسمع صوت شخيرها. دي الحقيقه. لو ما شخرتش هتقول لها قومي شخري. لا، لو انا هقومها عشان تتعدل، يجوز ان هي نايمه بوزيشن مش صح عشان وشخرت. لو لقيت انها هي نامت في الوضع الصحيح ولا زالت بتشخر، فخلاص انا هسمع ده، لان انا عايز اريحها، وبعد كده اشوف اذا كان الطبيب فيه مشكله ولا لا. ولو ما كانش فيه مشكله انا هقعد اسمع صوت شخيرها، ما فيش مشكله عندي اطلاقا. دكتور سيد، انا هسأل حضرتك بتشخر؟ مش هو اللي يتسأل. المدام مظبوط، حضرتك صح. حضرتك دكتور سيد بيشخر؟ هو لما بيبقى مرهق جدا جدا وعنده شغل جامد قوي ممكن يشخر. بس توديه لمين بقى؟ اوديه لمين؟ لا، ده انا يعني الحقيقه يعني بشفق عليه، لانه اكيد بيبقى تعبان، اكيد بيبقى مرهق زياده عن اللزوم، فطبعا بنتجنب يعني الارهاق الزياده ان انا اصحيه بقى ساعتها. انما انا دلوقتي فعلا زي ما حضرتك قلتي قبل كده، انا دلوقتي اخدت تماما على صوته ونفسه، بحيث ان هو سافر امريكا 21 يوم انا كنت قلقانه، لاني انا مش حاسه من غير نفس، حاسه ان ناقصني كتير. اكيد لا. فعلا، فيعني ده فعلا اللي حضرتك قلتيه ده صح. بصراحه انت بتشخر؟ يعني زوجتي بتقول لي لما بتبقى تعبان قوي بيحصل. ايوه. سمعت حد بيتكلم وهو نايم؟ عندي ابني يتكلم وهو نايم، يحكي قصص حواديت. والله العظيم يقول حاجات. يقول حاجات. بتصحيه؟ لا بسيبه، يعني سيبه يتكلم براحته، مفيش مشكله يعني. أستاذة فتحية العسال، طبعا دراميا المشهد ده بيتكرر في مسلسلاتنا وفي أفلامنا. حضرتك كده لو تخيلتي الزوجة المحبة قوي لجوزها اللي مش عايزة تضايقه، هتصحيه ولا هتوديه للدكتور ولا هتستحمل وتسكت وتنام ويا حبيبي ما شخرتش ولا حاجة؟ أنا أذكر إن أنا كنت كاتبة حوار قالهولي الفنان عبد المنعم إبراهيم الله يرحمه. كان شاف مرة في مسلسل، شاف مرة سرقة فرايح يبلغ عنها، فصاحبه قال له انت اتجننت، لو بلغت عن السرقه دي انت نفسك هتترفد. قال له اترفد؟ قال له ده انت صاحب عيال. قال له ما هو عشان انا صاحب عيال عايز ابقى مرتاح، ولو سكت على السرقه ابقى زي اللي سرق. انا يا ابني هقول عشان خاطر اب وبربي ولادي
وعايش شريف. تعرف ليه؟ قال له ليه؟ قال له عشان انام واشخر. فاصبح الحوار ده هو يعني قناعتي. فالدكتور دلوقتي كملهولي. انا بعتقد ان انا لو طول النهار عملت اشياء كتيره مش عجباني ما نامش. احب قوي ان انا انام، واحب قوي ان انا اشخر، احيانا من التعب واحيانا من رضا الانسان على نفسه، من رضا الضمير على نفسه. احنا عملنا حاجه ظريفه جدا انا وجوزي. هو الاستاذ عبد الله الطوخي كاتب وانا كاتب، واحنا النوم بالنسبه لنا شيء اساسي، فاخترنا ننام في كل واحد في اوضه. كويس؟ ولا شخير بقى ولا شخير ولا حاجه. في ليله في مره رحنا باريس عند ابني، فابني ما عندوش اوضتين، عنده اوضه واحده، فاكتشفنا بعد سنين، بعد 30 سنه جواز اكتشفنا ان احنا الاثنين بنشخر زي ما قال الدكتور. قال لي انت بتشخري؟ قلت له لا انت بتشخر. قال لي لا انا مش بشخر. قلت له طب ايه رايك بقى نسبح نسجل ونشوف مين فينا اللي بيشخر. فاتضح ان احنا الاثنين بنشخر وبصوت عالي.